وصالح الشعب رعاية كاملة والمحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه. القانون وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة. وأقسم بالله العظيم أن أحافظ على نظام الجمهورية وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة الأراضي. أن أحافظ مخلصا على نظام الجمهورية وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون وعلى استقلال الوطن وسلامة أراضيه. تدلين لو سمحنا.